السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم معايا في فيديو جديد من وي. فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم وحدة سداسية سهلة وبسيطة ومميزة وجميلة في نفس الوقت لعمل مفرش سرير أو بطانية بيبي أو مفرش للسفرة، وكمان ممكن نكون منها شنطة أو شال مستطيل أو كارديجان. أتمنى تكون سهلة وبسيطة عليكم وكمان تنول أعجابكم. فضلا ليس أمرا، ما تنسوش إذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب. بسم الله الرحمن الرحيم. هنشتغل مع بعض بخيط صوف متوسط السمك زي ما احنا شايفين، بيكون ده سمك الخيط مع إبرة 3.5 أو 3.75 مليمتر. بسم الله الرحمن الرحيم. في البداية ببتدي أكون 12 غرزة عمود. بعد كل عمود بلفة ببتدي أشتغل سلسلة مسافة. هسيب مسافة من الخيط وابتدي أعمل دائرة سحرية على إيديا على 2 من الأصابع. ببتدي ألف الخيط وارجع للخلف وارجع تاني للأمام. بجيب الخيط عكس بعضه بشكل حرف الإكس وارجع تاني للخلف والف ايدي الناحية التانية. تكون عندي حلقتين، بنزل تحت الحلقة الأولى وبسحب من تحتها الحلقة التانية والف ايدي الناحية التانية واخرج الخيط من على ايديا واحدة واحدة. أتأكد إن طرفين الخيط داخل الدائرة السحرية. بحافظ على خيط البداية وببتدي أرفع خيط المتصل بالشلة على ايديا عشان أشتغل. ما اقدرش اشتغل داخل الدائرة السحرية قبل ما اقفلها. بقفلها ازاي؟ بيكون عندي على الإبرة حلقة، بلف الخيط واخرج منها. بسم الله الرحمن الرحيم. كده بكون ارتفعت سلسلة. لو انت حابة ان سلاسل البداية تكون من ضمن عدد الأعمدة اللي هتشتغليها، فبتشتغلي 3 سلاسل وبعديهم سلسلة مسافة، يعني بتشتغلي 4 سلسلة، وبنعتبر أول 3 سلاسل منهم عمود بلفة. أنا بحب دايما أشتغل سلاسل ارتفاع تكون ملهاش علاقة بالعدد، بحيث ان الشغل عندي يكون شكله مظبوط وشكله مرتب وحلو. بيكون عندي كده على سلسلة حلقة، برتفع كمان سلسلة وبعتبرهم فقط مجرد سلاسل ارتفاع. وهبتدي بعد كده اشتغل عمود بلفة. ازاي بشتغل العمود بلفة؟ بيكون عندي على الإبرة حلقة، بلف لفة واحدة، بقى معايا حلقتين، ولفيت لفة واحدة لأنه عمود بلفة واحدة، يعني جاي من اسمه ان الف الخيط على الإبرة مرة واحدة. هدخل داخل الدائرة، اسحب الخيط واخرج. معانا 3 حلقات، بلف الخيط وبخرج من حلقتين، 1 2، اتبقوا 2، بلف خيط واخرج منهم. بعد العمود الأول باخد سلسلة وارجع اشتغل عمود كمان، سلسلة، وهكذا عمود سلسلة عمود سلسلة عمود سلسلة لغاية ما اوصل ل 12 عمود. وبعد كل عمود باخد سلسلة. هكمل وارجع لكم. في نهاية السطر أصبح معانا بسم الله 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. وبعد كل عمود وعمود باخد سلسلة مسافة. في نهاية السطر بعد ما خلص السطر معايا خيط البداية اللي هو طبعا ما كانش متصل بالشلة، ببتدي أشده، بقفل مركز أو منتصف أو سنتر الدائرة زي ما احنا شايفين. لو حابة يكون فيه فراغ بتسيبيه شوية من الخيط، مش بتشديه قوي. لو حابة تقفليه خالص زي ما احنا بنعمل كده، فبتشد الخيط جامد لغاية ما تقفلي منتصف الدائرة. هبتدي بعد كده اروح لاول عمود اشتغلته السلسلتين ماليش علاقة بيهم، بروح لاول عمود نفسه، ابتدي ادخل تحت حرف الفي واخلي معايا كمان خيط البداية واقفل بغرزة منزلقة بالشكل ده. طيب في المرحلة اللي جاية هبتدي اشتغل تحت تحت يعني من فوق السلسلة، مش هشتغل فوق الغرز نفسها، هشتغل من تحت السلسلة اللي هي بتكون مسافة ما بين كل عمود وعمود. هنجيب اللون التاني ونبتدي نشتغل بيه. بسم الله الرحمن الرحيم. بسيب مسافة من الخيط ولف الخيط حلقة على الهواء. هبتدي ادخل داخل الحلقة، اسحب الخيط واخرج منها، وطرف الخيط بشده بقى في عقدة البداية. هسحب الحلقة بلون جديد من تحت الحلقة الموجودة عندي على الابرة، وهبتدي هسحب اطراف الخيوط معايا كلها في الخلف زي ما احنا شايفين ظهر حرف الفي او ظهر الغرزة، وابتدي امشي بمنزلقة لغاية السلسلة المسافة ما بين العمود والعمود، منزلقة سليب ستيتش. بعد كده هبتدي اشتغل غرزة كلاستر مكونة من 2 عمود بلفة، ولو حابينها اكبر شوية هنشتغلها 3 عمود بلفة، بس على شرط عدد الغرز اللي هتشتغليه في الكلاستر السطر اللي بعده بتزودي غرزة على الغرز اللي انت هتشتغليها، لان احنا بنشتغل مجموعة من السطور، كل سطر بيكون فيه غرزة كلاستر، بس السطر الاول بيكون من غرزتين، السطر التاني بيكون من 3 غرز، السطر التالت بيكون من 4، وهكذا. يعني احنا بنعمل عدد اختلاف في عدد الغرز نفسها. هرتفع 1 2 وابتدي اشتغل غرزتين من العمود بلفة، بيكونوا الاتنين الحلقة الأخيرة بتاعتهم متعلقة عندي على الإبرة، بحيث ان انا اكون غرزة كلاستر. يعني بشتغل العمود لغاية نصه، بيكون معايا على الإبرة حلقة، بلف لفة واحدة بقى معايا كده حلقتين، بدخل فراغي، هسحب الخيط وهخرج. معانا على الإبرة 3 حلقات، بلف الخيط واخرج من حلقتين، وبخلي الحلقة الأخيرة من العمود مش هسحبها دلوقتي، بقى معايا الحلقة الأساسية ومعايا الحلقة الأولى من العمود الأول. هلف الخيط تاني وبدخل فراغي، اسحب الخيط واخرج، اسحب الخيط واخرج من حلقتين،
واخلي الحلقة الاخيرة. اصبح معايا كده 1 2 اللي هما العمودين اللي احنا اشتغلناهم لغاية نصهم والحلقة الاساسية. هلف الخيط واخرج من حلقتين، اتبقوا معايا حلقتين هلف الخيط واخرج منهم زي ما احنا شايفين. بعد كده ببتدي اخد سلسلة مسافة واروح هسيب العمود مش هشتغل فيه، واروح فوق السلسلة واكون كمان غرزة كلاستر مكونة من 2 عمود بلف. 1 2 في نفس الفراغ، وكل اللي بسحبه من كل غرزة هما الحلقتين بس اللي بيكون عندي على الإبرة. أصبح معايا 3 حلقات، هلف خيط واخرج من 2، بقوا 2 هلف خيط واخرج منه واخد سلسلة مسافة واكمل كده. فوق كل سلسلة بشتغل غرزة كلاستر مكونة من 2 عمود بلفة زي ما احنا شايفين، وما بين كل غرزة وغرزة باخد سلسلة مسافة. في نهاية السطر زي ما احنا شايفين اشتغلنا خلاص على 12 فراغ اللي فيهم سلسلة، 12 غرزة كلاستر مكونة من 2 عمود، بعد كل غرزة كلاستر سلسلة مسافة. هنروح لأول غرزة اشتغلناها تحت حرف الفي، ولو لسه موجود عندي طرف خيط البداية بخليه معايا، لو خلاص انا اشتغلت عليه بشكل كافي بسيبه بقى وببتدي اقص الخيط. خلاص همشي بغرزة منزلقة زي ما احنا شايفين، بقفل السطر كله، همشي لغاية السلسلة بغرزة منزلقة. بس قبل ما اروح للسلسلة ببتدي اضيف لون جديد، وفي المرحلة دي ببتدي امشي لغاية السلسلة. وكالمعتاد خيوط اللي احنا طبعا اللي هي بتاعة السطر اللي فات مع خيط البداية هنا بيكونوا معايا في ظهر الشغل. هبتدي ارتفع سلسلتين، المرة دي هنبتدي نشتغل غرزة كلاستر مكونة من 3 عمود بلفة، وبعد منهم باخد سلسلتين مسافة. بيكون عندي على الإبرة حلقة، بلف لفة واحدة بدخل فراغي اسحب الخيط واخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين واخلي الأخيرة كده معايا الحلقة الأساسية والحلقة الأخيرة من العمود الأول. بلف الخيط بدخل فراغي اسحب الخيط واخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين واخلي الأخيرة تالت عمود. اصبح معايا 1 2 3 اللي هم طبعا الحلقات الاخيره من الثلاث اعمده اللي احنا اشتغلناهم لغايه نصهم، والحلقه الاساسيه ب4. هلف الخيط واخرج من 1 2 3، اتبقى الحلقه اللي انا خرجت بيها دلوقتي من 3 حلقات والحلقه الاساسيه 2، يبقى هلف خيط واخرج منه واخد سلسلتين مسافه 1 2، وبكرر هسيب الكلاستر واروح فوق السلسله اشتغل كلاستر من 3 عمود. 1 2 3، معانا 4 حلقات، هلف الخيط واخرج من 3 وبقى معايا 2 هلف الخيط واخرج منهم 1 2 سلسلة، وبكرر دوت لغاية ما بوصل الى نهاية السطر. في نهاية السطر زي ما احنا شايفين بيكون شكل القرص معانا بالشكل ده. هبتدي بعد ما اشتغلت اخر غرزة بروح لاول غرزة اشتغلتها وبقفل بغرزة منزلقة، وكالمعتاد ببتدي اغير اللون للون جديد. تقدري تشتغلي في الوحدات دي ببقايا الخيوط، وطبعا الجزء الوحيد بس اللي بيكون معانا مشترك مع كل الوحدات هو اخر سطر بنشتغله، بعد كده بتشبكي بلون يكون موحد للوحدات بتاعتك. بردك كالمعتاد زي ما احنا اشتغلنا السطرين اللي فاتوا بغرزة الكلاستر، السطر ده كمان بغرزة الكلاستر. وعندك اختيار، اما تشتغلي 4 غرزة عمود في غرزة الكلاستر، يعني كلاستر مكونة من 4 عمود بلفة، او كلاستر مكونة من 5 عمود بلفة على حسب الانتفاخ اللي انت حباه للغرزة بتاعتك. 1 2، وطبعا مش هيأثر يعني في العدد، لكن هو الشكل بيكون اما ان هي بتكون زيادة شوية في الانتفاخ او اللي هي بتكون اقل في الحجم. 1 2 3 4 5. هلف الخيط واخرج، عندي كده كام حلقة الاساسية مع 5 حلقات يبقوا 6. هلف الخيط واخرج من 5 يتبقوا 2، هلف الخيط واخرج منهم 1 2 سلسلة او 3 سلسلة زي ما انت حابة، واكمل غرزة كلاستر من 4 او 5 زي ما احنا اتفقنا مع بعض على حسب الحجم اللي انت حباه. وبعد كده باخد سلسلتين او 3 مسافة لغاية ما اوصل لنهاية السطر. 1 2 3، طالما امشيت على 3 همشي على 3 على طول، لو اخدت سلسلتين يبقى بمشي على سلسلتين على طول. بكمل وارجع لكم. في نهاية السطر ببتدي بقفل بمنزلقة وابتدي اشتغل السطر الاخير، وبعد كده
بعد ما بخلص الوحدات ببتدي اشبك كل وحداتي مع بعضها باستخدام غرزة الحشو. وطريقة التشبيك بغرزة الحشو موجودة عندنا على القناة فيديو خاص بيها، اتمنى ان اللي حابب يرجعني نية تنول اعجابكم. بقفل عقدة بداية، بسحب اللون الجديد اللي هو طبعا لون السطر الاخير من الوحدات بتاعتي، وهمشي بمنزلقة لغاية اول غرزة طبعا هنبتدي نشتغل فيها بتكون فوق الثلاث سلاسل اللي احنا كنا بناخدهم مسافة ما بين كل وحدة وحدة. عاوزة اقول لكم على حاجة، لو حابين تشتغلوا كل الوحدات بالوان مختلفة حتى السطر الاخير، هيكون عندنا العامل المشترك الوحيد وهو ده اللي لازم يكون موجود معانا بقى ضروري، هو هيكون لون التشبيك اللي احنا بنشبك فيه، هتكون لون واحد لتشبيك كل الوحدات. هرتفع 1 2 وابتدي اشتغل زاوية مكونة من 6 عمود. 1 2 3. هاخد سلسلة واحدة بس مسافة، وممكن ما اخدش السلسلة واعمل بدلها عمود بلفة، وبعد كده 3 عمود كمان. 1 2 3. يعني عندنا الاختيار دوت انك تعملي سلسلة تكون هي منتصف الزاوية او تعملي عمود يكون هو منتصف الزاوية. هبتدي اروح اشتغل على طول 3 عمود في الفراغ اللي جاي، ممكن اخد سلسلة وممكن ما اخدهاش بردك، يعني زي ما احنا حابين. 1 2 3. الفراغ اللي جاي بيكون فيه 7 عمود او 3 عمود سلسلة، 3 عمود بلف. 1 2 3. احنا اخدنا سلسلة، احنا ما خدناش سلسلة، يعني بصوا يا بنات، لو اخدت السلسلة بيكون الشكل كده، لو ما اخدتيش السلسلة بيكون الشكل كده. بس انتي لو هتاخدي سلسلة يبقى هتاخدي سلسلة على طول، مش هتاخدي سلسلة فمش هتاخدي سلسلة على طول. تعالوا ما ناخدش السلسلة المسافة ونشتغل على طول بدون سلاسل خالص. 3 عمود. 1 2 3. مباشرة بروح اشتغل 7 عمود او 3 عمود سلسلة، 3 عمود كده. 2 3 4 5 6 7. وهعتبر ان انا كده اشتغلت زاويتين زي ما احنا شايفين، والفراغ عادي في المنتصف. الفراغ اللي جاي بيكون 3 عمود، وهكذا فراغ بيكون فيه 3 عمود وفراغ بيكون فيه 7 عمود، فراغ 3 عمود وفراغ 7 عمود، لغاية ما بوصل لنهاية السطر. بكده بكون خلاص وصلت لنهاية السطر عندي، وتكون عندي الشكل السداسي زي ما احنا شايفين، 1 2 3 4 5 6 أضلاع زي ما احنا شايفين. طريقة التشبيك بتكون باستخدام غرزة الحشو زي ما اتفقنا مع بعض، وموجود ليها فيديو على القناة، اتمنى طبعا للي يراجعوا ان هو ينول اعجابكم. وزي ما احنا شايفين وحدة مميزة وسهلة وبسيطة، وباستخدام بقايا الخيوط نقدر نكون منها بطانية بيبي او مفرش سرير. وطبعا انا عارفة ان بقايا الخيوط بتكون مشكلة وازمة بالنسبة لنا، بقفل بغرزة منزلقة في النهاية وبسحب 10 سنتي من الخيط بالشكل دوت زي ما احنا شايفين. طيب في اختيارات ان احنا نعمل بدائل داخل شغلنا. في السطر الاول ممكن بدل ما اشتغل عمود سلسله عمود سلسله عمود، اشتغل 12 عمود على طول بدون سلاسل. لكن لما هاجي اشتغل مش هشتغل فوق العمود نفسه، هشتغل شايفين المسافه اللي ما بين العمود والعمود اللي كنت باخد فيها سلسله، مش هاخد السلسله لكن هشتغل داخل الفراغ اللي هو ما بين كل عمود وعمود، يعني مش تحت حرف الفي ومش عندي سلسله، لكن هيكون عندي ما بين كل عمود وعمود فراغ، بنزل اشتغل مباشره على طول من فوق. السطر التاني بيكون عندي كلاستر سلسلة كلاستر سلسلة كلاستر، السطر اللي بعده كلاستر سلسلتين، السطر اللي بعده كلاستر 3 زي ما احنا شايفين. وفي السطر الاخير بردك زي ما قلت لكم تقدروا تاخدوا السلسلة اللي ما بين كل فراغ وفراغ، وبردك ممكن ما ناخدهاش. انا افضل ان احنا في السطر الاخير ما ناخدش السلسلة، لكن هي مش غلط لو اخدتيها هتديكي فراغات شوية في الشغل. لو انت بتحبي نوع المفارش اللي بيكون فيها فراغات واضحة هتزودي سلسلة، لكن لو ما بتحبيش الفراغات الباينة وبتحبي الشغل يكون مقفول كده زي ما احنا شايفين، مش هتاخدي السلسلة. دي كانت فكرة الفيديو معانا النهاردة، اتمنى تكون سهلة وبسيطة عليكم وكمان تنول اعجابكم. فضل الله يسامر، ما تنسوش اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب، واستنوني فيديو جديد من وما تنسوش كمان تفعلوا زرار الجرس يوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.